السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل الفيديو اللي فات. احنا وصلنا لغاية هنا. تعالى كده نجرب الادمن ونقول له لو في ادمن هيجيبها لنا، مجابهاش. نشوف طيب. بسيطة على طول اهي، دي الغلطة. ده بيرسلني صح عشان السبيلينج. ريفريش اهو جابها تمام. ادمن كنترولر نعم، شيل الادمن. جابها اللانج عربي. اوكي، نحط الانجليش. جابها انجليش كده تمام. هنبتدي دلوقتي في الاب كلاس. نيو فايل اب دوت كلاس دوت PHP كلاس اب. أول حاجة هنعملها هنعمل بروتكت static للروت فلتر. ناخد بالي بقى من الاسم كده. نجي بعد كده اوكي هعمله جيتار. بعد كده ان انا مش هستخدمه غير هو واحد. بعد كده هعمل public static مش protected. هعمل public static connection نرن، وهيكون فيها برام واحد اللي هو URI. علشان خاطر منه اقدر اني ارن الابليكيشن كله. ده هيريتيرن السيلف، واروح جاي قايل الراوتر بيساوي نيو راوتر، وهحط فيه URI. وبعد كده هنروح نعمل الكنترولر كلاس. نيو فايل كنترولر دوت كلاس دوت PHP. ده اللي هيكون الأساسي اللي منه هياخد كل الكلاسز، كل الكنترولر. بعد كده هيكون extended عليه كنترولر. أول حاجة هعملها فيها هعمل protect للداتا، وهعمل protect التانية للموديل و protected للبرامز. بعد كده هضيف الاد جيتار كل واحد منهم. alt enter اد جيتار البرام اد جيتار. هاجي هنا وهعمل الكونستراكتور بتاعي public connection constructor. وهنقول له هنا الباراميتر بتاعك اللي هو الداتا. سوري لسه بنقول ناخد بالنا من السبيلينج. رحت جاي بدور implement model select all. اوكي عدلها اهو. الداتا تساوي array
empty array، وبعد كده هروح جاي قايل له this data بتساوي الداتا، و this params بتساوي الاب get router. احنا هنجيبها منين بقى؟ من الراوتر. ندخل جوه الجيت راوتر وهنقول له جيت params عشان السبرينج بتاعنا برضو. ندخل هنا كده تاني، نطلع فوق، الجيت هنا اسمها ايه اهي controller get params. كده ظبطناها. هنروح تاني نقفل اللي ملوش لازمة، كونفيج خلاص خلصناه، مش فاضل عندنا غير الاندكس والاب كلاس والكنترولر. تمام، هنروح نعمل اول كنترولر نيو فايل. احنا قلنا الديفولت بتاعتنا هوم دوت كنترولر دوت بي اتش بي زي ما احنا ضبطناها هنا في الان كنترولر. ادي كنترولر دوت بي اتش بي، راح فين الهوم اهو. هنعمل له كلاس هوم كابيتال وكنترولر سي كابيتال، ده اكستندد للكنترولر. وهنعمل اول ميثود عندنا اللي هي index public function index، وهنقول له هنا يأكو لينا welcome to home page. هنرجع تاني للاب كلاس علشان خاطر نخليه يروح يجيب الكنترولر. فراح جاي له كنترولر كلاس بتساوي يو سي فيرست، يعني أول حرف كابيتال من السيلف، بعد كده راوتر عشان خاطر يجيت الكنترولر، دوت أحط له هنا السي كابيتال كنترولر. بعد كده هروح جاي رايح جايب الكنترولر ميثود اللي هي الاندكس اللي جوه، اقول له دي بتساوي strtr للسيلف راوتر. بعد كده هقول له get الميثود perfects دوت السيلف تاني راوتر get الاكشن get action. نكمل. بعد كده نعمل controller object ونحط فيه الكنترولر كلاس بتاعتنا اللي بيساوي نيو كنترولر كلاس. بعد كده اقول له if method exists بالنسبة للكنترولر object لو جواه الكنترولر كلاسز، يبقى لو الكنترولر
ميثود، آسف مش كلاسز. كنترول ميثود موجودة جوه الكنترولر اوبجكت، يبقى هنا هنعمل ريزلت بيساوي كنترولر اوبجكت هنقول له كنترولر ميثود عشان خاطر نجرب. هنروح هنا نخلي ده كده كله اوت، ناخد ده كده عشان نخلي الاب ران نشتغل عليه. نروح جاي كده عامل اب ران URI ونروح نجرب. هنشيل بقى كل ده. Welcome to home page، ونحط بالمرة الادمن بتاعتها عشان ما ننساش. كنترول دي admin underscore welcome to home page admin، بحيث ان احنا لما نيجي هنا ونعمل الادمن يبقى عندنا الاتنين جاهزين مع بعض وشغالين. نوقف على كده ونكمل المرة اللي جاية ونربط بالفيوز. نحط بقى الفيوز، نعمل الشكل هنا نقسمه شوية، ونعدل برضو في الاب ران الاب نعدل فيه شويتين، ندخل في الاب كلاس كده نعدل شويتين. يلا اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.